दुआए कुनूत। अल्लाहुम्मा अहदिनी फ़ीमन हदैत वआफ़िनी फ़ीमन आफ़ैत वतवल्लनी फ़ीमन तवल्लैत वबारिक लि फ़ीमा अअतैत वक़िनी शर्र मा क़ضैत फ़इन्नक तक़ضी वला युक़ضى अलैक इन्नहु ला यज़िल्लु मन वालैत वला यअज़्ज़ु मन आदैत तबारकत रब्बना वतआलैत। अल्लाहुम्मा अहदिनी फ़ीमन اللهم اهدني فيمن اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن هديت وعافني فيمن هديت وعافني فيمن اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن عافيت وتولني فيمن عافيت وتولني فيمن اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما توليت وبارك لي فيما توليت وبارك لي فيما اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما أعطيت وقني شر ما أعطيت وقني شر ما اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي
قضيت فإنك تقضي قضيت فإنك تقضي اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت
أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت